امام الناس وامام ربي نقول اقسم بالله الذي لا اله الا هو، الا هذا الكلام سمعته من فم سي بومدين. وهذا الشيء اللي راح نحكيه شهادة بعد ما سمعنا هذيك المفاوضات تاع ايفيان، وهذا يتهم في هذا وهذا يتهم في هذا، حبينا ناكدوا برك ونقولوا واش سمعنا. سي بومدين بعد ما قام بالاحتفال وكمل خلاص وحده جاني، مانيش انا اللي رحت له خاطر ما نجموش نروحوا له، كيعود هاني جاني وحده قاعدين نتوانسوا مع بعضنا. رحت له قلت له انا سي بومدين ها واش كان، ها واش كان، وش كاش ما كان اختلافات بين l'état-major والحكومة. قال لي ضحك ضحك صح، قال لي حبيتي تعرف؟ قلت له حبيت نعرف على خاطر هاي الحملة اللي واقعه وهاي الحملة اللي واقعه. واش جاوبني؟ قال لي كنا ما احناش متفاهمين متحفظين من بعض النقاط، كانوا بعض النقاط ما يساعدوش في les accords d'Évian. هاني جايك. قلت له مثلا واش؟ قلت له مثلا واش؟ قال لي وبالاخص النقطة نتاع الجيش. قال الاتفاق اتفقوا باللي الجيش كملت المهمة نتاعو، جيش التحرير كملت المهمة نتاعو ويحط سلاحه لتم ويروح كلاجيين، وفرنسا تعطيهم la force locale من الجيش نتاعها هنا في الجزائر. قال لي انا هذه عمري ما نوافق عليها وعمري ما نقبلها، لان نعتقد باللي الجيش نتاعنا بفضل الكفاح نتاعو المسلح اللي رغم على فرنسا تفاوضت معنا وعطاتنا الاستقلال، ما عطاتوناش صدقه.